السلام عليكم الزول. بون نجاوبك يا كامي، نتايا اللي راك او بان وجهك. ها في الاول كنت مخبي لو جو تاعك، بصح فقت لك انا او ديبي، مي بون جو مي سوي دي نون بالك سي كالكان دو جوست دونيت يفو، يعني ما يحبش الباطل وهادي الدينونس. فينالمون يعني بان وجهك، يعني رحت درت فيديو هكذا، يعني فيديو تاع واحد مهبول ما يديرهاش. انت اللي زعما مالف تاناليزي وتشوف يعني حتى الحوته منين تبول، يعني غابت لك هديه تاع قوجه كروسه تاع العسكر. ها هي قوجه من هي ما شفتهاش، يعني شفت هذاك الانسان اللي بالقميص، زعما بالقميص، يعني لو كوبابل ايديال يعجبك مخبي مور لا فواتور. كاينين دي جون جايزين ديغيغ لا فواتور ما نشوفوهمش، يعني كوم باغازار زعما داروا ان سيركل روج فوق هذاك اللي لابس قميص. يعجبك هذاك اللي لابس قميص، نشوفوا يديه فارغين. سيد يجي يقتل يجيب بالقميص، يعني هذا مريض، هذا يجيب القميص او ليو تو ديغيزي بور باسي انابيرسو، يجيب القميص. يعني يشوفوا ديك الفهامه ويجوز نشوفوا يديه يعني فارغين. يا سيدي سوبوزون ندخلوا في الهبال تاعكم، نتبعوا الكذاب الباب دارو. سوبوزون بلي هذاك مول القميص هو اللي تيرا على هذا السيد. اوكي، كيفاش هاد الكروسات على ميليتير راهي هنا برا؟ علاش؟ نورمالمون باش تحامي على الشعب، لا بور بروتيجي لو بوبل، على بها خرجوا لبرا. كيفاش ما قدرتش تحبس ترفد هذاك اللي مات تشوفوش به، يدوه للسبيطار ويداويوه؟ نو ايزون با بو، يعني جازت كوم سي دو ريان ايتي نورمال. يعجبك حتى هاد الناس اللي راهم من اللوري تو سا نو ميم با اوزي سابروشي دو لا فيكتيم، خلاو حتى جازت راحت هاد لا فواتور باسكو بوغ شغل هيبه كيشوفوا اون فواتور تاع العسكر جايزه. يعني وتقول وتكتب قوجه تيتر لا بروفوكاسيون ساتانيك دي اسلاميست اون ايجيبت بور ديكلانشي، يعني نتايا رديت لاغريسور رديتو فيكتيم، ولا فيكتيم رديتها هي لاغريسور. معناتها نديروا لكم كوديتا، نديروا فيكم ونديروا فيكم، كي تنوضوا تبكيو برك شويه هكذا تبكيو، يعني باسكو فوزافي مال او كور اون فو تريت دو تيروريست، يعني هكذا. يعني هذه هي، نحقرك نحفس عليك ندير فيك واش نحب، بصح كي تنوض تبكي ولا شويه شتو تمتم شتو ستيغماتيز، لازم تبلع فمك، يعني دوبلو ديكتاتور. يعجبك انا لا ميور كتبت قناويه تي بروتيجي سون دي تاري اي دي تيروريست ساتانيك. نتايا يعني اللي راك هنا دير في التقيه، زعما حقا تحامي على ناس البحرين، يعني الماسك تاعك طاح دركا. انت يا خومينيست، انت قولها اونيتمون، موا شوي خومينيست. كون ما تجيش دير دو بوي دو ميزور نسكت، نقول بون هاد السيد يكره لي اسلاميست كامل، كو سو سوا الشيعه ولا السنه ولا لا انت تو في دو بوي دو ميزور، يعني تو نو برون بور دي كون وتورينا انسان اون نونطون بيان لو تير تيراو عليه. On sait qu'on est en train de provoquer la violence, on sait qui provoque la violence d'habitude dans les pays où il y a des coups d'État. Déjà le fait d'avoir arrêté Morsi, assigné en résidence, ou les chefs تاعهم وغلقوا les médias, ça veut tout dire. Il y a des gens qui يقولوا لك بلي مدام بيترسون هذيك لاجون تاع لا سي هذيك تاع l'ambassade des États-Unis تما في ليجيبت راحت عند مرسي les dernières minutes تاع الاخر تاعو، قبل جوست كالكو مينوت دو كو ديتا، راحت ليه قالت له فوالا قبل اقعد في الحكم، بصح تو دوفيان اون ماريونيت اون تو ديك تو سكو تو دوا فير. هذا واش راهم يقولوا، هاي الفيديو عندي في لي فافوري. ما قبلش، دوك علاش يلو اسيني ريزيدون عليه يحبسوه؟ علاش يغلقوا لهم لي شان؟ اسكو مرسي كي كان في الحكم غلق لهم لي شان مالغري توت لا بريسيون ميدياتيك اللي كانوا يضغطوا عليه لو ديابوليزي او مويندرو لابسوس يجوزوه في الميكروسكوب؟ اسكي لا في سا؟ هذه ديمقراطيه، هذه نغلقوا لي شان تاع لو كورون اسلاميك. دونك فيها ان سا فو دير بلي حابين يخبيو باسكو خافوا مرسي va avouer des choses. انا malgré je ne suis pas, c'est-à-dire je sais que Kadhafi est un dictateur وهذه، mais j'étais contre le fait que يقتلوه. j'aurais voulu que Kadhafi يجوز en justice ويفضح ساركوزي، يفضح اكس، يفضح ايكغيك، يعطينا كامل الدواسه تاع الاخر. جوغي مي يجوزوه ان جوستيس، العالم كامل يشهد كو ميم او تريبونال انترناسيونال سي لو فو. بصح نتوما نو، نتوما فو دينونسي با الحقره، فو فات دو بوي دو ميزور. بصح بور مرسي نو، علاه ما تقولوش لا ميم شوز؟ ها
انا نقول لكم حاجه، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، باسكو كي يكونوا هكذا دي رونفيرسمون تاع دي سيتواسيون، تما وين لي ماسك تاعكم يطيحوا، تما وين يفضحكم ربي. دونك هاد المحن هذه اللي تصرا فيها عبره كبيره. اوكي دونك vous êtes démasqué très vite démasqué. انسان اللي ما عندوش مبادئ، انسان كي مالونيت، قلتها لكم بليزيور فوا، يبزق الفوق والبزقه هذيك طيح فوق وجهه. قال لك الخبار يجيبوه التواله ما يبقى في الواد غير حجارو. اللي ما عندوش دي برينسيپ ويعجبك تقول لي تي تكتب قناويه تي بروتيجي سون دي، علاش سي دي بروتيجي تاع قناويه؟ بوركوا قناويه نا با بروتيجي؟ قناويه قباكبو في لا كوت ديفوار نهار داروا له الكو ديتا. J'étais parmi les premières des aides, si j'étais pas la première, qui a dénoncé le coup d'État contre Gbagbo. Et j'ai dénoncé la communauté internationale sur sa complicité américaine au France. Gnawiya l'a défendu. Elle a dénoncé la dictature occidentale qui se fait envers les peuples. Ils pratiquent la démocratie في بلادهم مع الشعب ديالهم، يحضنوه بلادهم كل حبه بيض يحادروا عليه. بصح quand il s'agit de piller les autres peuples, quand il s'agit d'appliquer la dictature مع les autres peuples, ça ils le font. شغل عندهم une philosophie animale. الحيوان هذاك يدافع على ولادو ويجيب لهم ياكلوا كامل، بصح كي سي بريداتور يروح ياكل les autres animaux. هذه هي. دونك انا جي دينونسي pourtant Gbagbo سي مون بروتيجي. Gbagbo مالا على ما تقولش بلي Gbagbo سي لو بروتيجي دو قناويه، ولا حابتو زعما تقول بلي لي بروتيجي دو قناويه سون لي اسلاميست. نو، قناويه ديفون ان برينسيپ، ولي جون اللي يعرفوني دوبي دي زاني هنايا يشهدوا عليا. علاش انا كون جي ديفوندو واسمو Gbagbo، علاه Gbagbo اسلامي؟ يا اخي ستان كريتيان، يا اخي يسون ميم في ليغليز ايفانجيليست وهادي. بورتون جو لي ديفوندو. moi je défends le principe، ماشي كيما نتايا عندك زوج وجوه، خمينيست وتخبي الخمينيزم تاعك. اخرج عيناني قول انا خمينيست، علاش تو لو دي با؟ علاش هاد التقيه هادي؟ علاه تخبي؟ انا دوبي الديبي فقت لك كاين دي جون قالوا لي نو وهادي ولا غير، مي فينالمون سي فري. علاش الخبث هذايا؟ بوركوا ومرسي اون سي يل سافي بلي حين يديروا كو ديتا، يل سافي لا كريز تاع الكاربورون اللي داروها غير كيما لا كريز تاع جامي شافوا ان كريز تاع الكاربورون باش جوستومون بور هانديكابي كاع ليجيبت، باش الضغط يزيد يطلع. يل سافي عليها على بها راح الى غاسومبلي زعما لي سلافيست هادوك تو سا في الاخر بور الوسمو زعما باش يدعموه يخرجوا معاه برا. سي فري que c'est une erreur qu'il a faite, mais bon il l'a fait par survie parce qu'il savait qu'il allait être victime d'un coup d'état. parce que كانوا يحرضوا داروا لا كواليسيون تمرد. واش معناتها تمرد؟ لو مو تمرد ça veut tout dire. كانوا رايحين يتمردوا عليه. ils étaient en train de le diaboliser, les chrétiens orthodoxes, les مباركيست، تحماو كامل عليه. il le savait parce que هدر كيما بوضياف، دار dans un discours او عندي في مي فافوري، قال لهم لازم نولوا نخدموا الدواء تاعنا، لازم نولوا نخدموا السلاح تاعنا، لازم نولوا اون بويسانس. هاي علاش لعبوا له برجليه كيما بوضياف. سي سا quand on suit les événements. شحاته كيفاش دو جور لوندوما شحاته مات؟ شحال من زاني ما صرالو والو مات. ساسفوا بلي البلطاجيه اللي قتلوه، ساسفوا ما خلاولوش ميم با الوقت يدير لانكيت شكون قتلوه شكون. tous les événements se sont succédés، داروا له على راسو، داروا عليه كل حنوشه jusqu'à il s'est rendu compte، il savait. علاش حبسوه؟ ils l'ont assigné à résidence parce que خافوا يفضحهم. paraît-il que l'agent تاع لا سي هذيك مدام بيترسون تاع الامباساد تاع لي زيتازوني في ليجيبت، هاي عندي في مي فافوري فيديو روحوا تشوفوها. قال لك بلي راحت ليه لي ديرنيير مينوت هذوك قبل ما الكو ديتا، كانوا لي تراكتاسيون الامريكان مع لي ميليتير وكامل. راحت ليه باغيتي قاتلو. سي كالكان كي لا افوي والله اعلم، سي كالكان كي لو دي من الاخر تاعو. قال لك بلي اليو بروبوزي قاتلو قعد في الحكم باسكو ما عرفوش كيفاش يديروا شغل سي اون اونت بور وهادي كو ديتا. قالوا له قعد في الحكم بصح تو دوفيان اون ماريونيت، صادق حنا نمليو عليك واش دير وحنا نخيروا شكون راح يكون وزير البروميير مينيستر، شكون هادي وشكون هادي. قال لهم لا il a pas accepté. صافي لو انسيني ريزيدونس، عزلوه دركا وغلقوا لي ميديا باش ما يفضحوهمش، باش ما يبيعوا. علاه يغلقوا لي ميديا؟ اسكو مرسي غلق لي ميديا ديالهم؟ ما غلقش لي ميديا،
الى ديرنييرمون وقيلا اكوزي كالكان ولا نسيت اسمه هذاك الاخر، داروا ضجه تقلبت الدنيا. لي ميديا تاع مبارك كيفاش هما اللي نزوجوا وجوه هذوك اللي وراهم جوستومون اسلام عزيز يعطيه الصحه، هذوك كانوا يعايرونا ويعايروا الشهداء تاعنا ويعايروا الراسات تاعنا والامازيغيين ويسمونا البربر وهذه. دوكا ولاو ملاح، وليتو يعني معاهم في الصف. هذوك هما لي بروتيجي تاعكم. نو، انا لا بروتيجي تاع قناويه سي لا فيريتي، سي لونيتي، سي الحق. tu comprends باسكو الحق ما يزولش، الحق اللي بيور كي الذهب. اما لو توك يعيا يفسخ. tout ce que vous êtes en train de faire les gens malhonnêtes قتالكم، كذبوا عيا وكذبوا خرط. يعني جا فيديو لا فواتور ميليتير انا نشوفو فيها نتايا تغطي غابه بصبعك، تقول لنا توري لنا باللي هذاك اللي ديغيير لا فواتور واللي زعما لابس القميص لو كوبابل ايديال هو اللي قتل. يعجبك نشوفوا يديه هكذا ما فيهم والو، قتلوا بسق عليه ومات. لا حول ولا قوه الا بالله. يعني معزه ولو طارت، يعني تشوفوها بجنحتيها طايره تقولوا لا هذه بقره. سبحان الله العظيم، الله يهدي ما خلق. يعني حابين توكلوا لنا بالسيف دي ساندويتش تاع الدبان، كلوا صبابط. لو ما توكلوا لناش صباط سي با بوسيبل. كنت عيوا في روحكم، كنت فضحوا في روحكم جوستومون. tu es en train de te cracher sur le visage. Voilà ce que tu es en train de faire. Dans la vidéo واضحه voiture militaire. Ici يقولوا c'est pas la voiture militaire qui a tiré. على ما تحبسش تشوف السيد هذا وش به. vous vous foutez de notre gueule ou quoi?